كذلك فقد أعلن الطيران المدني التركي تحويل مسار طائرة تركية قادمة من إيران إلى أنقرة بدلا من هبوطها في اسطنبول بسبب المخاوف من الاشتباه بإصابة أحد الركاب بفيروس كورونا المستجد، كما أعلنت احتجاز جميع ركابها لمدة أسبوعين. من جانبها أعلنت الإمارات تعليق كل الرحلات من وإلى إيران لمدة أسبوع قابلة للتجديد، وعلقت البحرين الرحلات القادمة من دبي والشارقة بسبب كورونا ليرتفع العدد الكلي إلى 17 حالة إصابة بفيروس كورونا كلها قادمة من إيران. كما أعلنت الصحة السعودية أن السعوديات المصابات بفيروس كورونا سيبقين في البحرين لحين شفائهن. وفي الكويت تم الإعلان عن ارتفاع عدد المصابين بكورونا إلى 8 حالات جميعهم قدموا من إيران. طالبت الكويت المواطنين المتواجدين في الدول التي سجلت فيها حالات إصابة بكورونا إلى مغادرة تلك الدول فورا، كما أوقفت جميع الرحلات الجوية المغادرة والقادمة من العراق. أما في العراق فقد أعلنت إدارة كركوك تعطيل الدوام بالمدارس والجامعات حتى 24 من الشهر المقبل، ومنع إقامة مجالس العزاء والأفراح 15 يوما. عمان أعلنت تسجيل إصابتين جديدتين بفيروس كورونا ليرتفع العدد إلى 4 حالات، فيما أعلن ميناء خصب العماني تعليق الشحن إلى إيران ومنها اعتبارا من الغد. أعلنت السلطات الإيرانية ارتفاع عدد المصابين بفيروس كورونا إلى 95، توفي منهم 16 شخصا، لتعلن بذلك عن 34 إصابة جديدة خلال ال 24 ساعة الماضية، منها 16 حالة في مدينة قم. بينما أعلنت وسائل إعلام معارضة ارتفاع عدد وفيات كورونا إلى 65 شخصا. ودعت وزارة الصحة المواطنين إلى البقاء في منازلهم، موضحة أن الوضع سيكون بذلك أكثر أمانا. كشف تقرير أمريكي أن إيران قد تصبح مصدر ناقل لفيروس كورونا في الشرق الأوسط، وذلك بسبب عدم مصداقية النظام في هذا البلد بنقل المعلومات والأرقام الحقيقية للمصابين بكورونا. الشرق الأوسط مهدد بوباء الكورونا بسبب إيران، هذا ما كشفت عنه صحيفة نيويورك تايمز في تقرير حديث لها بأن إيران تحتل المرتبة الثانية بعد الصين في انتشار هذا الفيروس. معظم الحالات في الدول العربية التي تم اكتشافها في العراق وأفغانستان ودول الخليج ولبنان ودول أخرى هي لأشخاص قدموا من إيران. ووفقا للتقرير فإن الشعب الإيراني الذي فقد الثقة في حكامه أعلن أن النظام يخفي الروايات الرسمية حول انتشار فيروس كورونا وعدد المصابين به، ولا يقدم سوى القليل من المعلومات. فالشعب الذي خدع لأيام عقب إسقاط الطائرة الأوكرانية وأنكر مسؤولوه أمام العالم أي يد في إسقاطها ثم ثبت كذبه، من الأسهل له أن يخفي الحقائق عن شعبه في مسألة داخلية مثل أعداد الإصابات بفيروس كورونا بحسب نيويورك تايمز. وأشار التقرير إلى أن الحجاج والعمال المهاجرين ورجال الأعمال والجنود ورجال الدين يتدفقون بشكل مستمر عبر الحدود الإيرانية، مضيفا أن الشرق الأوسط مهدد باجتياح وباء فيروس كورونا لمعظم دوله بسبب هشاشة الضوابط الحدودية. المسؤول الأعلى عن إدارة تفشي فيروس كورونا في مدينة قم كشف أن وزارة الصحة أمرت مسؤولي المدينة بعدم نشر أي إحصائيات تتعلق بكورونا، مضيفا أن الوضع هناك مروع للغاية والمرض ينتشر في جميع أنحاء المدينة. توني مزرعاني، الحدث. تنضم إلينا من القاهرة الدكتورة رنا الحاجة، مدير عام إدارة البرامج في منظمة الصحة العالمية. أهلا ومرحبا بك دكتورة رنا. دكتورة رنا، إذن الوضع يزداد سوء، خاصة إذا تحدثنا عن إيران وكواليس ما تخفيه إيران. إيران تحتل المرتبة الثانية الآن بعد الصين. إذا تحدثنا باستفاضة عن طبيعة هذا المرض في إيران وانتشاره وإخفاء السلطات الأرقام الحقيقية حتى اللحظة. مساء الخير وشكرا على الاتصال. هو طبعا إيران مثل ما هلا ذكرتوا بالنسبة للإحصائيات عم بيرتفع عندهم عدد الحالات المؤكدة
هم مش نمبر 2 اكشلي بعد الصين. في دول تانية كمان عندها حالات كثيرة وبشكل وباء متفشي، مثل جنوب كوريا، مثل إيطاليا. في عدة دول بالعالم بالوقت الحالي عم بتعاني من انتشار الوباء بشكل سريع. هي إيران طبعا. طيب في هذه النقطة أنا أتوقف معك دكتورة رنا، لأنه ضروري ما نعرف من هي الدول التي يتفشى فيها المرض بسرعة. أشرتي إلى جنوب كوريا وإيطاليا، من أيضا؟ هيدول أكترية الدول اللي هلأ طبعا بالإضافة للصين، وبالصين نحن ابتدينا نشوف نوع من يعني الستابيلايزيشن، عم بيكون في نوع من الاستقرار بعدد الحالات. ابتدى عدد الحالات الجديدة يخف، وعدد الوفيات عم بيزيد اللي هو منتظر طبعا من الحالات اللي لقطت المرض من قبل. بينما هيدي الدول الكبيرة اللي عم بتعاني هلأ من فاشيات هي جنوب كوريا، يلي كمان منتشر فيها المرض. صار عندهم تقريبا حيصير تقريبا 1000 حالة، حوالي 900 حالة تقريبا. وكمان في إيطاليا، خصوصا شمال إيطاليا. وإيطاليا اليوم حتى عملت حظر على بعض المدن بشمال إيطاليا لسبب تفشي الوباء بشكل سريع. بس عندنا نحن هون بمنطقة الشرق المتوسط، إيران هي أكثر دولة عندها حالات، وكمان مثل ما ذكرتوا الدول الثانية اللي أكثرية الحالات كمان اللي ريبورتد، اللي أعلنت من بقية دول المنطقة، هن كان عندهم لينك لهم علاقة بالسفر على إيران. يعني حجم الخطر الذي يواجه الشرق الأوسط الآن، وتحديدا أن إيران وفي تصريحات كثيرة وقد أشار لها بومبيو أيضا أنها قد تكون هي البوابة لدخول هذا الوباء إلى الشرق الأوسط وانتشاره بكثافة. انا ما بعرف شو كانت التصريحات الثانيه اللي عم تطلع. نحن بنعتمد على طول على التصريحات اللي عم تطلع من المنظمه، وكمان على التواصل المباشر اللي نحن عم بيكون عندنا مع الدوله. ايران واحده من دولنا الاعضاء لمنظمه الصحه العالميه. نحن عندنا 22 دوله اللي بيضموا تقريبا كل الدول العربيه بالمنطقه، اكثريه الدول، وعندنا كمان بالاضافه ايران وافغانستان وباكستان. ونحن عم نتعامل معهم مثل بقية كل الدول بشكل يومي، حتى عدة مرات باليوم، بشكل متواصل بالنسبة لتقديم الدعم اللازم لتقوية الإمكانيات اللي عندهم لرصد الحالات الجديدة بسرعة، وكمان لتشخيصها بسرعة وللعلاج والوقاية. ونحن لسه بعد هلأ اليوم بعد الظهر كان عندنا اتصال على مستوى عالي مع كل المسؤولين الصحيين بإيران، حتى يكون عندنا تتبع عن كسب عن الإجراءات اللي عم بيتخذوها ليحدوا من انتشار المرض. طيب دكتورة رنا، يعني تضارب المعلومات حول هذا المرض، خاصة أنه مرض يعتبر جديد على الساحة بانتشاره بهذا الشكل. هناك من يتحدث، وهو رأي دارج بين الناس، أنه ارتفاع درجة الحرارة هي أعراض مثل أعراض الإنفلونزا العادية. أيضا ما هي الأعراض التي تضاف؟ هناك أيضا معلومة تنتشر بين الناس أن من يمتلك المناعة الضعيفة هو من يتوفى سريعا. صحة هذه المعلومات؟ تفضلي. طبعا هيدي معلومات صحيحة، وأنا بس بحب نبه يعني بهالمجال إنه الناس، هو طبعا المرض خلق نوع من الذعر يلي هو يعني متفهم، بس كمان في كتير مصادر موثوقة. لازم الناس لما بتكون عم تبحث عن المعلومات، يعني المعلومات الابديت، المعلومات الجديدة عن المرض، اللي هي طبعا وزارات الصحة كلها بالمنطقة تقريبا عاملة ويب سايت على الموضوع، والمنظمة منظمة الصحة وغير كمان من الوكالات العالمية. طبعا هو مرض رشح. الكورونا هو من الفيروسات اللي بتنتمي لعائلة الرشح العادي اللي بنسميهم كنا الكومن كولد. هو هيدا الفيروس صار عنده نوع من التغير بالجينات يلي صار عطاه قدرة أكثر إنه يعمل يعني يصيب العدوى أكثر، وكمان طبعا نسبة خطورة المرض أكثر. الأعراض الرئيسية هي أعراض الرشح، هي الحرارة، أو أعراض حتى قريبة تقريبا للإنفلونزا، مش بس الرشح العادي اللي هي الحرارة، السعال، حتى ممكن كمان بالحالات يعني السيفير كيسز، الحالات الصعبة المستعصية، يمكن يعمل نوع من التهاب ذات الرئة، وهو هيدا عادة يلي بيؤدي للوفاة.
وطبعا اهم شيء، لانه بالوقت الحالي نحن ما عندنا علاج للمرض غير انه هو العلاج الداعم اللي بنسميه سبورتيف ثيرابي لاعراض الامراض وتقويه المناعه. بالوقت الحالي اهم شيء هو الوقايه. وطبعا مثل ما ذكرتي حضرتك، الناس اللي عندهم امراض ثانيه اللي ممكن تخفف من مناعتهم هن الناس اللي عندهم خطر انه طبعا يصابوا بنسبه، يعني يكونوا الاصابه تاعيتهم اخطر من غيرهم مرضيا. وكمان في طبعا نسبه اعلى للوفيات ضمن الناس اللي عندهم ضعف المناعه. يعني ضعف هيدا المناعه مش ضروري يكون امراض مناعه، ممكن تكون الناس اللي عندها الامراض المزمنه، امراض زي امراض الكلى، امراض السكري. طبعا الناس المدخنين دائما هن على عرضه اكثر لكل الامراض التنفسيه. بس هو مزبوط، يعني على نحن يعني كمان لازم واحد يذكر انه هيدا المرض جديد، وككل مرض جديد نحن عم نتعلم كل يوم شيء جديد عنه، وعم بنتابع بكثب كل الريبورتس، كل يعني المعلومات اللي عم تجينا من كل الدول لنفهم اكثر كيف نسبه تطور المرض كوبائيا او كمان سريريا. طيب، نصيحة أخيرة أيضا دكتورة رنا، ما هي الإجراءات الوقائية؟ يعني هناك ناس الآن مع تغير الأجواء واشتداد البرودة قد يعانوا من الرشح، ارتفاع درجة حرارة بسيطة أو التهاب في الحلق. هل يعني يذهب إلى الطبيب بسرعة حتى يعمل تحاليل ويتأكد أنه وضعه الصحي سليم، ولا يكتفي بأخذ العلاج والبقاء في البيت؟ لا طبعا اكثريه الحالات يعني بالمنطقه هي حالات رشح عادي او حالات انفلونزا. ويعني اذا واحد، نحن في شيء عندنا يعني بعلم الوبائيات بنسميه تعريف الحاله. تعريف الحاله بالوقت الحاضر يلي هي ما هي الحاله المشتبه فيها انه تكون الكورونا او الكوفيد 19، هي عاده الاعراض الرشح اللي ذكرتها من شوي، بالاضافه ل يكون عندهم نوع من التعرض لبلد في حالات مرضيه. يعني مثلا اي واحد كان عنده هيستوري انه سافر على الصين من فتره، هيدا طبعا لازم يشتبه انه مش بس هيدا رشح عادي، لازم ينعمل له فحص للكورونا. طبعا هلا بالوقت الحالي عندنا بالمنطقه اي شخص كمان كان بايران ريسنتلي او حتى تعرض لناس كانوا مسافرين على ايران وكانوا مريضين، كمان هيدول يعني يستحسن انه يصير في فحص خاص للكوفيد. وهي هيدي كمان بالمناسبه نحن هي الفحوصات المخبريه اللازمه للكوفيد للكورونا كلها توزعت على الدول، وتقريبا كل الدول اللي عندنا بالمنطقه بالوقت الحالي عندها القدره على التشخيص هذا المرض عن طريق الفحوص المخبريه. بس كوقايه طبعا اللي هي كل الإجراءات الوقائية اللي نحن عادة بننصح فيها للأمراض التنفسية، يلي هي إذا واحد مثلا يبعد عن الناس يلي بيكون عندهم أعراض تنفسية حادة، لناس عم تسعل، ناس طبعا إذا سخش هو عنده هالأعراض لازم لما يسعل يحاول يغطي الفم والأنف حتى ما يعرض غيره، لأنه المرض بالوقت الحالي بينتقل عن طريق الرذاذ اللي بنسميه الدروبلت لما واحد بيسعل، أو كمان عن طريق اللمس. يعني إذا حدا مريض كمان يستحسن إنه واحد ما يلمسه، ما يسلم، ما يصير، أو إذا صار في نوع من الاحتكاك لازم دغري يصير في غسل الإيدين بالمي والصابون، وكمان التزام مثل ما قلنا أنه واحد ممكن يغطي كمامات. يعني مش ضروري تغطية الكمامات بالوقت العادي، بس إذا واحد حيلاقي حاله بظرف إنه معرض لناس مصابين هو يستحسن كمان إنه ياخذ هيدي الإجراءات الوقائية. نعم، يعني نستطيع القول أنه من مقبل على سفر الآن وسيذهب إلى مطار في تجمع عدد كبير من الناس لابد أن يرتدي الكمامة، استخدام مواد طبية معقمة لذلك. لكن هل هناك تخوف بالفعل دكتورة رنا أن يكون هذا الوباء يعتبر يعني أو يعلن عنه أنه وباء عالمي قريبا، وتحديدا فيما يخص المنطقة العربية؟ هو طبعا يعني هو بالوقت الحالي تقريبا نحن وصلنا لمرحله هلا لمنظمه الصحه عم تدرس جديا
إذا هيدا المرض صار يعتبر وباء عالمي أو بانديميك مثل ما بنسميها. هو صار تقريبا يعني هو بالوقت الحالي تعريف البانديميك تقريبا صار يعني مطبق على طريقة انتشار المرض، وذا فاكت انه هو كمان انتشر باكثر من بلد. صحيح يعني نحن عن قريب ممكن، بس مش ضروري بس بالمنطقة، يعني اذا اعلن عنه كوباء عالمي او بانديميك حيعلن هالشيء على مستوى عالمي. بانديميك مش بس بتكون بمنطقة معينة، بتكون عالميا. وطبعا نحن بوضعنا بالمنطقة هلا في دول اللي عندها نسبة سفر أكثر على المناطق المصابة زي إيران زي الصين غيرها. هيدي الدول لازم تكون معنية بشكل خاص، بس كمان كل الدول لازم يكون عندها الإجراءات اللازمة لتحد من إدخال المرض. نحن طبعا كمنظمة ما نصحنا نوقف السفر أو نوقف التجارة، ولكن كل دولة عم تعمل التقييم ببلدها حسب هن خصوصياتهم وكيف بيقدروا يمنعوا المرض من دخول، او اذا دخل كيف يمنعوه من الانتشار. وهن عم بيحاولوا قد ما بيقدروا، يعني عم بيحاولوا انه يلتزموا بتقييمات او توصيات المنظمه، وكمان حسب اللوائح الصحيه الدوليه اللي كمان تنص على احترام هذه التوصيات. نعم، يعني أشكرك على هذه الاستفاضة في الحديث والنصائح التي قدمت وأيضا التحذيرات. كنت معنا من القاهرة الدكتورة رنا الحاجة، مدير عام إدارة البرامج في منظمة الصحة العالمية. شكرا جزيلا دكتورة رنا. وإلى ليبيا، حيث أكد رئيس المجلس الرئاسي الليبي فايز السراج للحدث دعمه لمعالجة التشكيلات المسلحة غير النظامية في كافة أنحاء ليبيا حول طاولة الحوار بين الأطراف الليبية كافة، مقرا بأن عددا من التشكيلات المسلحة غير النظامية قد تم استيعابها في مؤسسات الدولة الليبية الأمنية والعسكرية وفق تعبيره.